سامحيني حبيبتي، سامحيني، سامحيني يا اسماء. بعتذر حبيبتي، عن جد سامحيني. كثير بشع اللي قلته عصام، كثير بشع. معك حق يا قلبي، معك حق، بس والله ما قصدت. خلص روحي روحي. أنا خبرتك كل شيء، أنا خبرتك عن أمي وعن كل قصص عائلتي وعن جدي. أنا ما خبيت عليك شيء. ما إلك حق أنت تتقبل وتقلي إنك بتفهمني، بيرجع بعدين تجي تهتني باللي عملته الماما. بس حبيبتي أنا ما عم هتك، أنا مزعوج وغيران، ولما بغار بقول شو ما كان. please يا اسماء، ما بقى تخليني غار، please. بس أنت ليش عم بتغار؟ شو اللي عم بيخليك تغار؟ فارس يا اسماء، أنا بعرف إنه كنت تحبيه، والظروف هي اللي جبرتك إنه تتركيه. أنا تركته لفارس، أنا تركته. لو بعدني بحبه ما كنا تركنا، وما كنا أنا وياك هلأ مجوزين. please عصام، please، ما بقى تقلي كلام هالقد قاسي وبشع، please. خلص حبيبتي، حقك علي، please ما بقى تزعلي. شو؟ بدك تروحي معي على أمريكا؟ بدي أروح شهر، عندي seminars لازم أحضرهم، ما في أتركك هون. شو؟ أكيد رح أروح معك، أكيد رح أروح معك حبيبي، أكيد. حبيبتي. قولي إنك بتحبيني يا اسماء، قولي إنه بتحبيني إلي وحدي. بحبك عصام، بحبك. عجبت ما بعته، ضحكوا علي. ضحكوا علي. خالتي القصة ما بدها كل هالقد، كأنك كتير مكبرة الموضوع. أنت كيف تحكي هيك؟ كيف؟ بتعرف شو يعني أختك بدها تتجوز واحد ألماني؟ يعني قررت إنها تعيش كل حياتها بألمانيا،